طيب خلينا نشوف كمان روتين عندنا اللي هو ال find، عملية ال find اللي هي عملية ال search، بدنا ندور على element معين موجود جوا linked list. Looks for a node in the linked list, returns a pointer to the node if exists. ال find routine راح ترجع لنا struct pointer to struct node، بدها تاخذ integer x او حسب ال data type اللي راح نستخدمه. زي ما شفنا احنا ال struct node الموجودة عندنا مخزنين جواتها integer و pointer من نوع next، ففعليا ال find يعني راح ياخذ اللي هو ال integer بدنا ندور عليه زائد اللي هي ال linked list اللي بدنا ندور فيها. هلا لو نيجي نتخيل هون، لو نعمل سيناريو معين، نتخيل ان هي اللي هي ال head، نتخيل مثلا ان ال element نحكي 1 20، next كمان element نفرض مثلا 30، وهاي هي ال linked list. لو بدنا نعمل call لل function اللي هو مثلا find، بدنا ندور على مثلا 20، عفوا 20 بال linked list اللي هي نسميها مثلا L، نشوف هل راح يرجع لي pointer لإلها ولا لا. If it found, it will return a pointer to the element، لل element الموجود عندنا. أول نقطة راح نعملها، راح نعمل هون struct node p، راح نعمل هون pointer ل struct node بنسميه p، بنخلي p تساوي l dot next. L اتفقنا هي عبارة عن ال head تبع ال linked list، معناها p راح تأشر عندنا هون. بعدها while p not equal null، ما دام p فيها data ما وصلنا نهاية ال linked list، هل هي بالحالات اللي head إذا كانت ال linked list عندنا فاضية، إذا ال linked list فاضية هي ال head ال next تبعها راح يكون عندنا على ال null، وراح تعمل معناها مباشرة break من هاي ال loop لأنها ال linked list طبيعة الحال عندنا فاضية. فبنيجي عندنا هون ما دام مش آخر node and p data لا تساوي x، إيش نعمل؟ نحركها، نخلي ال p equal p next. عفوا هاي هون غلط، هون بنحكي اللي هي p should be p equal p next not x، لأنه x هي عبارة عن ال integer. هاي بصلحها بال slide إن شاء الله. فاللي راح يصير عندنا هون while p not equal null, yes it's not null، وال p data لا تساوي x اللي هي بندور عليه احنا ال element بندور عليه اللي هو 20. شو بدنا نعمل؟ معناها p نحركها، p تساوي p dot next، بصير p فعليا تأشر عندنا هون، بطلت من هون صارت تأشر عندنا هون. نرد نفحص p مش آخر node وال p data not equal x، نطلع هاي الجملة الأولى صح، أول condition. Condition الثاني اللي هو p data equal x بال case عندنا لأن احنا ندور على element 20، وصلنا 20، معناها راح تعطينا هاي false true and false، راح يكون عندنا false and then it will return p. P وين بيأشر؟ نطلع بيأشر على ال node اللي هي 20، اللي هي بالضبط ال node اللي بدنا إياها. لو نشوف مع بعض على سبيل المثال سيناريو تاني، linked list صغيرة ومش موجودة عندنا، هي نحكي head، نفرض مثلا ان 1 2 و null، بدنا نعمل find لل element اللي هو مثلا sorry هاي 20، نعمل مثلا find ل5 في ال linked list اللي هي نسميها L، بنشوف نيجي نفس الشيء find ل5 جوا L، integer x قيمتها 5 و L اللي هي ال head، عملنا pointer p، p وين بدي أشر؟ بدي أشر على اللي هي L dot next، هي p arrow next عفوا، هي عندنا p. بعدين while p not equal null، مزبوط مش null، p data الواحد لا تساوي 5، شو معناها؟ نحكي p تساوي p next، رح نبطل هون، رح تصير p تأشر لوين؟ على 2. بعدها p not equal null مزبوط and p data not equal x، yes ال5 لا تساوي 2، شو بدنا نعمل؟ نمشي معناها ال p next، ال p راح تبطل هون، راح تصير تأشر وين؟ بالنهاية على ال null، ال next تبع 2 اللي هي آخر node بتساوي null. نرجع هون، هل p لا تساوي null؟ ال condition عندنا هون نطلع بالنهاية هل ال P عندنا هون لا تساوي null؟ لا. شو معناها اللي راح يصير لنا بهاي ال case؟ مش راضي تلمحها. اللي راح يصير بهاي ال case انه it will exit، راح ترجع لي P اللي هي وين بالنهاية بتأشر على null. هاي هي ال find routine. هلا similar لل find في عندنا اللي هي find previous. ال find previous من اسمها similar to previous but returned a pointer to the node previous to the one you are looking for. راح ترجع لي فعليا، نفرض نرسم linked list هون نفس الشيء، هي نفرض عندنا اللي هي ال head بتأشر عندنا 10 20 30، هي 40، وهي null. نتخيل بدنا هون نعمل find previous ل 30 جوا ال linked list اللي هي L. كمان مرة نفرض ال linked list هاي اسمها اللي هي نسميها L. هلا بدنا نعمل عندنا هون بهذا السيناريو انه بدنا ندور على اللي هي find previous لل 30 struct node، نفس المبدأ عندنا هون struct node راح نرجع اللي هو pointer find previous، نفس الشيء بدنا ناخذ integer x اللي هو 30 لمين؟ ل L. عملنا هون two pointers، نلاحظ لا عملنا عفوا هي struct node يساوي p، بس هالمرة خلينا p تساوي مين؟ L، فصارت p تأشر على اللي هو على ال head. تمام؟ تأشر على ال head. هلا مين بدنا نفحص؟ احنا بدنا نشوف ال element اللي بدنا اياه، زي كانه بدنا نطلع لقدام. اذا هذا هو ال element اللي بدنا اياه نرجع ال previous لإله. احنا يعني بدنا ندور هون على 30، فمين لازم نرجع؟ لازم نرجع اللي هي 20 مش 30، هي المقصود بال find previous. هلا واحد ممكن يسأل ليش بدنا اياها؟ راح نشوف استخدامها بال delete routine. Okay؟ While نرجع هون نحكي while p next لا تساوي null. احنا بال find كنا p لا تساوي null و p data لا تساوي x. هلا شو بدنا نعمل هون؟ اذا next ل p اللي انا فيها لا تساوي null and ال p dot next p next data لا تساوي x، ايش بدنا نعمل؟ نحرك p خطوة. في هاي الحالة نفس المبدأ عندنا هون، sorry this is p and not x، نحكي p تساوي p next، راح تروح p من هون، راح تصير p وين تأشر؟ تأشر عندنا على ال node الثاني اللي هي أول node فعلية اللي هي 10. نرجع بال loop نحكي p next لا تساوي null، مزبوط ال next تبع ال p لا يساوي null، ال p next dot data لا تساوي x، هل ال 20 لا تساوي 30؟ True true and true، راح يدخل ونفس الشيء نقدم p. هلا وصلنا لهاي ال node، نشوف ال behavior راح يصير عندنا هون. While p next، ال next تبع ال p اللي هو يمين هيها، هاي اللي هي ال next تبعها لا تساوي null، مزبوط في عندنا node فعلية، and بنفس الوقت ال p هاي ال next لإلها arrow data اللي هي 30 لا تساوي x، هاي راح تطلع false. ليش؟ لأنه 30 تساوي 30، راح يطلع عندنا ال condition هون true true and false، معناها راح يطلع من هذا ال condition راح يرجع لي p. بتطلع انه هون p وين بتأشر؟ P بتأشر على 20 اللي هي yes it is exactly the previous of 30. هاي المقصود عندنا باللي هو ال routine find previous.